شهد ملعب الأمير مولاي الحسن بالرباط التابع لفريق الفتح الرياضي نهاية ناجحة لأشغال تهيئة وتجديد أرضيته المعشوشة في إطار مشروع تأهيلي بنائية الحتفية الرياضية اللي تتشهد العاصمة. وقد عرفت هذه العملية مراحل متعددة من العمل الدقيق والمهني، حيث تم الحرص على احترام المعايير التقنية المعتمدة وطنيا ودوليا لضمان جاهزية الملعب لاستقبال المباريات الرسمية. من بعد بداية الأشغال كانت الأرضية السابقة قد أظهرت علامات تدهور واضحة نتيجة الضغط المستمر وكثرة الاستعمال، مما طلب تدخلا عاجلا وشاملا لإعادة تأهيلها. وقد شملت الأشغال إزالة الطبقة القديمة من العشب، ثم الاشتغال على أرضية التربة وتجهيزها بالشكل المناسب لاستقبال الطبقة الجديدة من العشب الطبيعي الذي تم اختياره بعناية ليتلائم مع الخصوصيات المناخية للمنطقة. فريق من المهندسين والتقنيين المختصين أشرف على مراحل الأشغال بدقة، بدءا من التسوية والترطيب مرورا بمرحلة زرع العشب أو تثبيته، وانتهاء بعملية الصيانة الأولية التي تمكن الجذور من الاستقراع في التربة وتعزيز صلابة الغطاء النباتي. وقد تم احترام الشروط البيئية طوال هذه المراحل لضمان استدامة الأرضية لأطول فترة ممكنة. ويلاحظ اليوم بعد اكتمال الأشغال تحسنا كبيرا في مظهر العشب وجودته، حيث أصبحت الأرضية موحدة وخالية من العيوب اللي كانت تؤثر سابقا على جودة اللعب. كما أن العشب بات يتمتع بكثافة عالية ولمعان طبيعي، مما يمنح اللاعبين ظروفا مثالية للتدريب والتباري، ويعكس صورة جمالية تحترم مكانة الملعب بين باقي المنشآت الرياضية الوطنية. الأشغال ما تقتصرتش فقط على العشب، بل ترافقات مع عملية تنظيف وتحسين المحيط العام لأرضية الميدان، ما يعزز من القيمة الجمالية للملعب ويضفي طابعا احترافيا أكثر، استعدادا لاستقبال اللقاءات المحلية والدولية. وقد لاقت نهاية هذه الأشغال ترحيبا من مختلف الفاعلين الرياضيين، سواء من مسؤولي الفريق أو الطاقم التقني أو حتى اللاعبين الذين عبروا عن ارتياحهم الكبير لجودة الأرضية الجديدة، معتبرينها أنها ستساهم في تحسين الأداء وتفادي الإصابات الناتجة عن اللعب على أرضيات متدهورة. ومن جهته ينتظر أن يستأنف الفريق المحلي تدريباته ومبارياته الرسمية على الملعب خلال الأيام القليلة المقبلة، مستفيدا من الظروف المواتية اللي وفرتها هذه التهيئة الجديدة. كما أن الجماهير اللي تنتظر عودة الأجواء الحماسية لهذا الملعب ستكون على موعد مع مباريات في ظروف تنظيمية وتقنية محسنة. باختصار، يمثل الانتهاء من أشغال العشب بملعب الأمير مولاي الحسن خطوة مهمة ضمن جهود تطوير البنية الرياضية بالعاصمة، ويعكس التزام الجهات المعنية بتوفير فضاءات رياضية عالية الجودة تحفز على الممارسة السليمة وتعزز من إشعاع الرياضة الوطنية. فضلا وليس أمرا ادعمونا بلايك للفيديو واشتراك بالقناة